السلام عليكم خواتاتي خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع هاد البرد؟ كي دايرين مع هاد الجو؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ ضربكم ولا ضربتوه؟ نتمنى تكونوا بخيرين وعلى خير. وبما ان هذا وقت البرد ووقت الشتاء، جيتكم بهاد الوصفه كيف ما كتشوفوا معايا اللي هي غادي نديروها كوقايه وعلاج في نفس الوقت للبرد. يعني الا كان باقي ما ضربكش البرد كديرها كوقايه، وإلا في حالة كاع ضربك البرد كتستعملها كعلاج. هي وصفة فعالة جدا، يعني نقدر نقول لك وصفة رهيبة في علاج البرد والأعراض ديالو. خليكم معنا باش تشوفوا معنا المقادير اللي غنستعملو في هاد الوصفه هاد الوصفه ممكن تستعمليها كسيرو وكماساج في نفس الوقت. يعني الصراحه كاع اللي قلتها ليه وجربها كيشكرني عليها. لهذا بغينا نشاركوها معاكم، لاننا حنا كنشاركوا معكم اي حاجه، ولاننا كنبغيوكم وكنحبوكم وربي الشاهد بغينا نشاركوا معكم هاد الوصفه هادي. الام ديالتي هي اللي غادي تقدمها لكم ان شاء الله، لان مولفه هي اللي كتصايبها لينا. السلام عليكم إخواني المشاهدين. اليوم نقدم لكم واحد الوصفة فعالة جدا للقضاء على الزكام والسعال وداء الحساسية. هاد الوجبة هادي يمكن نفطروا بها. يا نفطروا بهاد الزيت اللي غادي نديرو فيه هاد الأعشاب بوحدو، ولا بغيتي ترافقيه مع الكونفيتور ولا مع العسل. فطور جاو نقدروا نديرو حتى اومليت، نديرو به لومليت الفطور الليل اللمجه. المهم هاد الاعشاب هذه وهي كالتالي: حبات من القرنفل، ملعقه كبيره من فليو، ملعقه كبيره من الزعتر، 3 العريشات او ملعقه كبيره من اليازير اللي كنقولوا له اكليل الجبل، وريقات ديال عصا سيدنا موسى اللي كنقولوا لهم مرانت، فصوص ديال الثوم، ملعقه صغيره ديال الخزامه. هاد العناصر هذا كلها شديناها غسلناها وصفيناها. كناخذوا لتر ديال زيت زيتون. انا هنا ما لقيتش، والقرعه تكون زجاجيه. انا هنا ما لقيتش القرعه تقريبا ما كتستوعبش، ما كتحملش لتر، ربما غيكون لتر الا ربع. وغنبداو كالتالي: كناخذوا الزعتر ديالنا اللي غسلناه وصفيناه، بالعكس فليو، كناخذوا فليو ديالنا، ثم كنضيفوا الملعقه كبيره ديال الزعتر، ثم انا عندي عريشات. اللي ما عندوش العريشات يقدر يدير ياخذوا من عند العطار ويغسلوا، غير المهم تغسل مزيان. كناخذوا الاوراق ديال الراند ديالنا، كناخذوا الفصوص ديال الثوم، كناخذوا الملعقه الصغيره ديال الخزامه، كناخذوا الملعقات الصغار ديال القرنفل، وكنغلقوا عليهم تقريبا اسبوع. كتغلق عليها اسبوع. كنبقاو في الفطور كنصفيو بالصفايه، ولا كنصفيوه دقه وحده. كنبقاو نفطروا به، نصاوبوا به الاومليت. فعاله وصفه بلي كنقول لكم فعاله وصحيه، ونقدروا نمسدوا بها حتى المفاصل ديالنا الا كانوا كنحسوا بالحريق وبالالم، نصفيو بهم هذا. يمكن تستعمليه حتى الشعر. يعني هذه الوصفه هذه متعدده الاختصاص وفعاله، وان قلت فعاله فهي فعاله، بالصحه والعافيه ان شاء الله.